بدي أطلب كمان من المشترك فادي فياض يتفضل على المسرح. بدي أطلب من دكتور جورج عون يسلموا الجائزة، بس لو سمحتوا تسليم الجائزة بعد ما يكون شاعرنا ألقى كلمته، هيك لحتى ما تلبكوا وتلبكونا معكم. الله يخليكم، ملبكينا لكم 10 أشهر. فادي رفقنا مشوار طويل، وفادي مؤهل يوصل مطرح ما بده، لأنه قصايده بتضج بالصور والمعاني، حضوره جيد وطلته حلوة هيك بالنسبة للناس. قد له ما عنده شيء مشكلة قصة اللفظ، إنه بس يوصل كلمة لدينة المستمع بس، والباقيين كلهم لقلوا هيدي أهون شغلة إنه يتخطاها. بينحت الكلمة وبيزخرفها، همه يقول اللي من قال، طموحه مش سهل والمنافسة ما بترحم، بس قراره أصلب من الصخر. مبروك فادي فياض. سامع همس جاي من الأزمان، من عصر هوميروس من اليونان، قال لي الزجل بعده عم بيلمع يما بهت عغبرة النسيان. جاوبت صوت الهمس لتفزع، ما بيبهت اللون اللي من الوجدان، تتغبر الشمس بفجر أنصع والشعر وجه رايق وحليان. بلبنان الله عند ما تطلع، مثل الكأن وقعوا ديوان، غلافه الغايم بيفتحوا بيقشع تراب وراق والشجر قصدان، وتلبيت يكمل والأفق يوسع، حروف القرى يتعانق وأغصان، وتلبيت يكمل والأفق يوسع، حروف القراية اتعانق وأغصان، والنهر عالصفحة عم بيوقع دمعة رهافة بخاطر الرحمن. هيدي بلادي، هيدي بلادي العزها ترفع، ديوان شعر الرب للإنسان، وتضل عالدنيا الشمس تطلع، كل ما الفجر بفرفك عيونه بيقرأ قصيدة شعر من لبنان. وشاشة الاو تي في المضوية مثل الشمس بتشع حرية، لكن الفرق الشمس كتلة نور، وانت جمعت النور والفي. ويا ما زلازل عالارض بتجور، تتهد اعلى بيوت مبنية، والعولمي زلزال هالمغرور ما هد فينا بيوت شعرية. وبرنامج الأوف الحلو المشهور حامل رسالة اجتماعية، إرسالي حضنها ذوق هالجمهور، حضن المرج لزهور عطرية. يا ابو ربيع على الجهد مشكور، قدرت بعصا شعرك السحرية، شقيت إلنا مواج 7 بحور، قطعنا البحور بجنبك سوي. ويا كلود يا عملت الأدب دستور، يا راعي النهضة النسائية، كل الغزل بالقوف عم بيدور حول سحرك والنعومية. أصدق تحية من قلب مسرور إلكن، لهالشاشة الحضارية، الكل اللي تعبوا بظرف 10 شهور تيلمعوا الصورة التراثية، ومن جهتي احرقت السهر بخور بمعبد زجل لبنان ليلي، ومنبر زجلنا الأسس الشحرور، كل ما من خشاب فقد مسمار بحس، كل ما من خشاب إن فقد مسمار بحس انزرع، ومنبر زجلنا الأسس الشحرور، كل ما من خشاب فقد مسمار بحس مسمار وانزرع فيي. ويا رفاق هالدرب اسمعوا مني، بالقوف بالبرنامج الفني، مش هام اي مركز منحتل، اللي بهم شو منحكي وشو منغني. يا رفاق هالدرب
اسمعوا مني بالقوف بالبرنامج الفني مش هم اي مركز منحتل بهم شو منعطي وشو منغني الحسون يلي بعب شجرة غل وجاي بعرس الفجر تيهني غطي سرياش وبالذهب بيضل كل الفضل الصوت والرني الشاعر من روحه بياض الفل وساكن بجنة خاير متهني وجنته بسمة رضا من الكل ما يغلط ويعمل مثل آدم يربح التمرة ويخسر الجنة شكراً لإلكم شكراً.